سلام، كي راكم غاية لاباس؟ ان شاء الله كامل راكم ملاح. اهلا وسهلا بكم كامل اللي راكم تشاهدوا فيا. اليوم جيتكم بوصفه جديده، لكن الوصفه تاع اليوم ماشي طبخ. جيتكم بوصفه راح تفيدكم لا قريب للسعال. الوصفه تاع اليوم ماشي جديده، يعني عفوا ماشي هاد الوصفه ماشي جديده، باش نكون صادقه معاكم. الوصفه هذه تاع جدودنا، يعني قديما كانوا يستعملوها، صحيه مفيده للسعال. يعني الكحه اللي عندك الكحه ولا هذه واش راح ينفعك، لكن بالمداومه، ماشي ديريها غير مره تقولي ما نفعتنيش، بالمداومه. الوصفه تاعنا واش نحتاجو حبه تاع لفت كيما راكم تشاهدوا. اللفته حكمتها، غسلتها ونشفتها. من الاحسن تختاري النوعيه تاع اللفت اللي تكون طريه صغيره. انا ديت هاد الحبه صغيره. الحبه اللي تكون صغيره فيها العصاره بزياده، فهمتوا؟ هذا مكان. تحكميها، تغسليها، تنشفيها كيما درت انايا، ومن بعد تقلعي لها القاعده تاعها، يعني الجهه السفليه تاعها والجهه الفوقانيه باش تقعد لنا كيما هكا. ودروك واش راح ندير لها هاد الحبه تاع اللفت؟ راح نحكمها، نخويها من داخل. انا راح نجيب هاد الاداه تساعدني، يعني وانتي يعني بسكين ولا اي اداه عندك في الدار. كيما قلت لكم هاد الوصفه تاع جدودنا، يعني بكري كانوا يديروها، يعني دروك يعني انتشرت وكامل راهم يديروها. صراحه انا شخصيا راني ندير في هاد الوصفه، يعني راني ندير فيها، راهي نفعتني يعني للكحه. انا الكحه دارت فيا حاله، يعني السعال دار فيا حاله، لكن بالمداومه، ماشي ديريها غير خطره تقولي ما نفعتنيش. انا الصراحه راني ندير فيها يوميا. هنايا شوفوا حكمتها، درت لها حفره في الوسط. راح نجيب اداه اخرى باش نخويها هكا. ما حاولوا ما تقلعوش كامل يعني اللب تاعها الدخلاني، قلعوا غير شويه كيما هكا يعني ما تخواش كامل، خلوا شويه هكا. شوفوا لعت غير هذا. دروك نكملوا الوصفه تاعنا. واش نحتاجوا؟ استناو نقي الحاله. انا الوصفه تاع اليوم يعني راني ندير فيها بعد ما مور العشاء، يعني كي غسلت الماعين تاع العشاء وكامل درتها. يعني هذه من احسن ديريها في الليل، يعني قبل ما ترقدي ديريها. هاد الحبه تاع اللفت هنايا عمرتها بالسكر، يعني هذيك الحفره عمرتها بالسكر. هذا مكان، يعني غير تحكمي الحبه تاع اللفت، تخويها وديري فيها سكر عادي كريستاليزي، وتغطيها بالسلوفان كيما راكم تشاهدوا هكا، ولا ساشي، المهم كيس غذائي، يعني واش عندك في المنزل تاعك كيما هكا. وتحكمي الحبه تاعك تاع اللفت وتخليها يعني ابجيه ليله كامله. تخلي الحبه تاعك تاع اللفت ليله كامله، تلقاو هذاك السكر داب. السكر تاعنا راح نلقاوه كامل داب، وتلقاو هاد الحبه تاع اللفت طلقت العصاره تاعها. لازم ليله كامله ضروري. انا الصراحه يعني نديرها، نخليها غير هنا في المطبخ، نخليها ليله كامله، مع الصباح نرجع لها. وانتي يعني وين ما حبيتي ديريها، المهم يعني من الافضل تخليها في مكان يعني كيما هكا، ما ديرهاش في الثلاجه. انا في فصل الشتاء وكامل ما ديريهاش في الثلاجه. راح نرجع لكم غدا ان شاء الله. السلام عليكم مرة جديدة، أهلا وسهلا بكم. بعد ما جازت ليلة كاملة، الصباح كي نوض كيما راكم تشوفوا، يعني كي تنوضي صباح تلقايها طلقت كامل العصارة تاعها. هذا يعني العصير اللي طلقاته تشربيه على الريق. يعني الصباح كي تنوضي على الريق، يعني كيفاش على الريق؟ يعني ما تاكلي والو قبل ما تاكلي، يعني قبل ما تقهوي كيما نقولوا حنايا، حاجه الاولى تشربي هذا العصير. هذا العصير تاعها يعني كامل الفوائد تاعها راه هنايا. يعني هذا الماء اللي تلقاته اللفت مع السكر هذا، يعني هذه هي الفائده. هذا اللي راح يحميك يعني من السعال، من الكحه، لا قريب، يعني مفيد جدا. شوفوا انا الحبه تاعي تعلفت صغيره، يعني طلقت لي حوالي ملعقه، وانتي على حساب الحبه تاعك تعلفت يعني والعصاره اللي فيها. شوفوا انا الصراحه يوميا يعني راني نديرها، نفعتني لا قريب للكحه، يعني مفيده جدا. هكا انا نحصرها كيما هكا ونشربها. نتوما تقدروا ميم هاد الحبه تاع اللفت تعاودوا تعمروها سكر وتخلوها مره اخرى تستعملوها.
انا الصراحه هاد الحبه تاع اللفت راح نقلع لها هاد القشره تاعها، نقلع على كامل القشره تاعها وناكلها. يعني تاكليها تاني مفيده احسن، يعني الصراحه انا ما راحش نستعملها مره اخرى، راح ناكلها، يعني ناكل لفت اخضر. وفي الاخير نقول لكم ربي يشفي جميع الامه الاسلاميه.